السلام عليكم الاخوان ديالي. اليوم مع الاخ يوسف طالعين دابا من باب التوت. دابا حنا في وسط تطوان. اخي يوسف، باش تنصح اصحاب المواطر دابا حنا بال casque، يمكن نعطيهم شي نصيحة مزيانه. النصيحة الاولى هي ان الانسان يلبس casque ديالو، هذا اول حاجه. وثاني حاجه، راه الشتا دابا راه كيزهق، يعني ديك الشتا اللي كاين فوق الارض راه كتبان حسيت، عرفتي، ردوا البال. اللي باقي ما يشريش شي موطور اخي يوسف، يشري ولا ما يشريش؟ مثلا راس العام وش اللي كاين. دابا صوروا راس العام ان شاء الله. وش اللي كاين انت، ولا كانت شي حاجة رجعت ماكينة الخامسين. صافي، هاد النصيحة هادي. داود من هنا المارتين واحد ساعة المكان، داود من هنا المارتين. عاد وصل مارتين، خصك ساعة المكانه. المكان. واحسن نصيحة انا نقول لك عملوا permis وحضروا شي pièce مزيونه. عمل ال permis ديالك، عمل ال permis ديالك ومشي قانوني باش ما كاين سيماتي ولا شي بينيلي ولا. المهم موتور ماكينة كبيره، ال permis ديالك، مشي حور مع راسك. فهمتينا؟ نعمل هادي يبقاو يمشيو بها في الدروب. اخي يوسف، دابا من هنا فوق يا رجع بحال تينا براسي دابا، هادي صاني رجعت بحال شي ايروان، بحال كلشي تابع في هاد الصانيه صاحبي. voilà. هاد الصانيه عاد رجع دابا بحال اللي كتبيع شي في ال contrebande. والله لا. ما حصلتي تيديوها لك. كاين اجري موراي. يلا الاخوان. تحياتي. ردوا البال وتحياتي لكم. ابوناو مع السي سفيان ديالنا. كنقول لكم خي يوسف، دابا ان شاء الله نعملوا شي vlog واعر انا وخي يوسف قريبا. خليكم معنا. يلا تحياتي لكم. تحياتي.